ايوا السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم معايا في هذا ال vlog هذا ان شاء الله بالموتور جديد. اللي غادي يكون الموضوع ديال هذا الفيديو هذا ان شاء الله هو ال rodage. راه غادي نحط لكم des vidéos قبل على الموتور، كيفاش شريتو، معلومات كيفاش كدوز ديك ال procédure، ديك الامور كاملة غادي نهضر عليها الاخوان. وبالنسبة للناس اللي جداد عندي ف la chaîne، مرحبا بكم معايا الدراري. انا ان شاء الله غادي نولي ن partager معكم les informations ديال السيم NHT 200، يعني اي حاجة في ال NHT 200 غادي نولي ن partager ها معكم. واحد الحاجة اللي قليله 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 في يوتيوب كامل، اللي هي ايجابيات والسلبيات ديال هذا الموتور هذا، قليل اللي هضر عليهم وقليل اللي دوا فيهم. المهم الاخوان، كما قلت لكم انا في هذا الفيديو غنهضر لكم على ال rodage. يعني انا دابا خارج rodage، انا راه وصلت حاليا 263 كيلومتر في total ديال الموتور اللي ضارب دابا. انا كنحاول نكمل ديك 300 الاولى، نسكت الموسيقى باش نقدر نت concentrer معاكم. كما قلت لكم انا كملت، كنحاول نكمل هذيك 300 كيلومتر الاولى، باغي نكملها نحيدها عليا. يعني راه تنخرج تقريبا يوميا الاخوان وما تنصورش ليكم، ولكن دابا غادي خارج، غادي الخميس ديال الكاره، غادي نشوف شي جاكيطه تما، حيت هاد الجاكيطه عندي راهي كما كتشوفوا اللي قاد حتى همايا قضية كلشي ولا هو هذاك من الصانيه. غنشوف ندبر شي اللي قاد تما، شي جاكيطه، شي لعيبات خاصيني. وفي نفس الوقت خارج قلت غادي نصور واحد ال vlog ونديرو rodage في نفس الوقت. ما حدي انا غادي نقضي جوج ديال الحوايج في حاجة وحده. وبالنسبة لل rodage بغيت تنرودي بحال هكا في طريق طويلة بحال هكا، يعني لوطا تشد طريق طويلة وتبقى غادي. بالنسبة للاخوان لل rodage ديال السيم NHT 200، صراحة ما لقيتش شي واحد كيهضر عليه، قليل دراري، قليل اللي دواو عليه. كاينين شي دراري عاطين des informations مزيانين، سدوا ال casque كاين البرد، عاطين des informations مزيانين، يعني شارحين ال rodage، شارحين كلشي. وكاينين اللي ما شارحين والو. ها واحد الرادار هنايا، خصك تحترم القانون. دابا راه مشات الصانيه، بلاكه كبيرة دابا تكسيري، راه ما عندك. المهم خلونا في الموضوع ديالنا اللي هو ال rodage. الاخوان السيم NHT 200 الحمد تبارك الله راه الماكينة فيها راه puissance، يعني الماكينة راه مجهده تبارك الله. يعني ماشي مشكل انك غادي تشد بها مثلا بحال دابا 70، انا شاد بها 70 مازال ما مكملش 300 كيلومتر normal. غير هو les tours par minute اما كما كتشوفوا راه ما كنفوتش 6000 au max، يعني طلعت الموتور نوصلوا 6000 راه راني forcé ت عليه. الانسان يحاول في هذيك 300 الاولى ما بين 5000 و 4000 دوره في الثانية، يخلي الموتور ما يطلعش عليها. وبالنسبة للسرعه راه شحال ما وصلتي راه ما كيهمش السرعة شحال وصلتي، غير المهم ما تفوتش هذاك العبار ديال ما بين 4000 و 5000 maximum 6000. يعني في حاله مثلا بغيتي تجبد شوية الكابلي 6000، هذا هو ال maximum ديالها. و les rapports الاخوان، الانسان يضرب les rapports ديالو كاملين كيف ما كتشوفوا، انا راه عاطيها sixième دابا. وبالنسبة ملي تدخل ثاني للزحام تتبقى ت gratter في الموتور، كتبقى تنقص يعني les rapports، ما تبقاش غادي مثلا ب rapport واحد تعدى على rapport واحد، لا دوز les rapports كاملين، عطيها premier، عطيها deuxième، عطيها troisième، quatrième، كسيري شوية، عطيها cinquième. يعني فهمتي الانسان يضرب les vitesses، يحاول يخدم عليهم مزيان برجليه. علاش؟ حيت les vitesses الا ما روديتيش البواطه غتلقى مشكل مع البواطه، غتولي تبغي طيح ال neutre ما غيبغيش يطيح لك. الا من الاحسن انك ترودي الموتور على راحته بشوية عليه، يعني تعطيه les vitesses وحده وحده، تبقى تعطيه les vitesses ديما، يعني ماشي تعطيه ال vitesse اليوم وغدا ما تعطيهش، مثلا دير معاه غير vitesse واحد، لا الانسان ديما يعطي الموتور كاع les rapports ديالو من premier حتى ل deuxième حتى ل troisième، يعني كاع les rapports يدوزهم الاخوان. علاش؟ باش هكاك ترودا البواطه مزيان وتعطيك حتى في الطريق يولي الموتور مزيان، les vitesses يولي يدوزو حنان، ما تبقاش تلقى معاهم مشكل باش دوز مثلا شي rapport، يعني تبقى توحل معاه برجلك ولا شي حاجة. يعني يكونوا les vitesses كتلقاهم كيدوزو زبدة، كي كنقولوا حنا كيدوزو رطبين. وبالنسبة للسرعه راه كما قلت لكم ما كاينش انا غنقول لك سير ب 65 ولا سير ب 60. كاينين شي دراري كيقول لك لا خاصك تمشي ب 65، لا خاصك تمشي ب 60، لا هذا ال rapport خاصك توصلو ل 40. لا الاخوان، ضرب توصل 4000 دوره في الثانية اولا 5000 اولا حتى 6000. انا ما كنصحش توصل 6000 الا كنتي في شي rapport كبير بحال 5 ولا 6، ديك الساعة توصل 6000 ماشي مشكل. ولكن الا كنتي في شي rapport صغير حدك 5000، هذاك هو ال maximum ديالك، وترودي موطور بشوية عليك. وقلت لكم الاخوان بالنسبة للانسان يرودي على الطلعة، يرودي على الهبطه، يرودي على اللوطه، يعني يحاول جميع الظروف يدوزهم الموتور باش الموتور يكون عارف ان راه نهار غتحتاجو غادي تلقاه، ويكون عارف ان راه غادي تحتاجو في طلعه، غادي تحتاجو في هبطه، يعني غتقدر تحتاجو في بزاف ديال البلايص. بالخصوص الطلعة كنلقى بزاف ديال الدراري كيهضروا على هذا الموضوع، كيقول لك لا ما تمشيش بالموتور في الطلعة الا كان rodage. Normal الدراري غتمشي فيه عادي، راه عندك ماكينة كبيرة ماشي ماكينة ديال 110 ولا ديال 49 سي سي ولا 125، راه 200 في الماكينة، يعني راه خاصك تعطي الموتور حقه وعادي. يعني ما فهمتي، ما ديرش ان الموتور غتوقع عليه شي حاجة ولا غيولي ال serrage في البيستون ولا ال cylindrée. باقي كتصور، خفت لا تكون صيدتني حيت بعض الخطرات كتصيدني. كما قلت لكم الانسان يضرب les rapports ديالو كاملين، يضرب الطلعة، يضرب الهبطه، يضرب الوطا، يضرب اي بلاصة يضربها، يعني باش يحرك الموتور مزيان، ويحاول مرة بحال هكا يخرج يضرب به ولو واحد 30 كيلومتر يعني complet، الضرب تكون مجموعة ما تكونش مفرقه. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان على ال rodage. بالنسبة للزيت مازال ما عرفتش صراحة اش من زيت، مازال كنقلب علاش من زيت بالضبط غادي ندير ليه، يعني تنعرف الاخوان اش من زيت ان شاء الله غادي ندير ليه. كاينين شي دراري كيديروا ديال ايبون، كاينين اللي كيديروا له ديال موتيل، كاينين شي وحدين قالوا لي فاش كنت كنشري قالوا لي غادي تاخذ ديال الكاسترول. المهم كل واحد واشنو قال لي الاخوان. انا حاليا مازال كنقرا على الموتور، كنقلب عليه شوية ونعرف اشنو من زيت كيبغي هوايا، وديك الساعات راه غادي نعرف اش من زيت كيبغي باش نديرها ليه. هادشي اللي كاين الاخوان. كما كتشوفوا الحمد لله الطبيعة، شتي ولا صبات ولا الطريق زوينة، الخضوريه ولات في اي بلاصة كاينه. وخليكم معايا، انا راه كما قلت لكم غادي الخميس الكاره، راه مازال ليا دابا 32 كيلومتر اللي مازال ليا. انا غادي شوية بشوية، راه قبيلة شفتو موتور 72 73، المهم راه في 4000، هاهي 4000 5000، يعني maximum 5000 6000 كاع. الا جبدتي ليه الكابلي بحال شي طلعه ولا شي حاجة، جبد الكابلي شوية باش يطلع الموتور منفس، وماشي تجي وتجبد الكابلي، لا زيد accélération. كما كتشوف راه كانت 70، انا كنزيد accélération شوية بشوية، يعني الموتور كيطلع شوية بشوية في ال vitesse، ماشي كيطلع عاد كنجي وكنغفل الموتور ب accélération كنكسيري عليه، كنعطيه ال accélération باش يكسيري، لا نطلع عليه السرعة ولكن ب accélération بشوية بشوية، يعني نغايزه بنغايزه كي كنقولوا حنا. الانسان ما يوركش على الموتور sur place دغيا يعفط ليه يعطيه ال maximum ديالو، لا شوية بشوية ترودي دقه دقه عليك دقه دقه. انا وصلت ل 87 وموتور باقي في 5000 وما خانقش الموتور، يعني غادي ب accélération بواحد ال niveau اللي صغير، يعني ما كنكسيريش بزاف. فهمتونا الاخوان هادشي اللي كاين. كانت شي معلومة اخرى انا مازال معكم في الطريق ان شاء الله، وخليكم معايا في هاد المناظر هادو صراحة اللي زوينين. انا صراحة من العشاق ديال الطبيعة والربيع وهادشي كيعجبني بحال هكا. وجات هاد الخرجه هادي جات غير par hasard، كنت جالس مشيت كنت داخل ال market كنتسركل، لقيت واحد الجاكيطه مشيت نيسيها لقيتها كبر مني صافي، جيت لحدا الدار وانا نتلاقى مع الدري صاحبي اشرف، راه كان سافر معايا شحال من خطره. كنا كنهضروا وقلت ليه شي سوق كيكون اليوم، مناسبة اليوم الخميس، حنا قال لي راه كيكون الخميس ديال الكاره، قلت ليه صافي راه غنمشي ليه. بقيت كنتردد شوية، قلت ليه عرفتي شنو غادي نمشي ليه، اصلا باقي انا ضارب شي 200، كنت ضارب شي 250 كيلومتر، قلت ليه غنمشي نكمل ديك 300 كيلومتر تما ونجي. صافي تحركت شديت الطريق، قلت انا غادي هزيت ال GoPro هزيت المسائل وبديت كنصور لكم الاخوان هاد ال vlog هذا. والدراري اللي جداد ابوناو، الدراري راه طاح التفاعل عندي في la chaîne حيت راني غابر شي اش نقول لكم، راه شي 3 سنين ولا 4 سنين. الدراري القدام راه عارفين الاخوان، راه كنت حبست بمرة حيت ما كانش عندي موتور، صافي كنت بعت واحد الفيس وكان عندي ال permis وكل شيء، ولكن الظروف والوقت والزمان راكم عارفين الاخوان، الانسان راه كيقلب على طرف ديال الخبز. هادشي اللي كاين، بقينا مديرونجين مع بزاف ديال الحوايج، وفي اخر المطاف رجعنا للموتور. يعني حتى صافي كنت حيدت الفكرة، ماشي حيدت الفكرة ولكن الظروف اللي خلاتني نحيد الفكرة ديال الموتور، وبحكم ان الانسان راه غادي وكيكبر، خصو يتزوج، عنده مسؤوليات، عنده بزاف ديال الحوايج. هادشي اللي كاين. من بعد ملي درت عيت رجعت للموطور الاخوان، وحنا معاكم عاوتاني ب moteur ب les vlogs وما كاين غير الجديد. وان شاء الله راه غادي نتهلا فيكم الدراري ب les vidéos، فيهم خرجات، فيهم سفريات، فيهم معلومات، فيهم بزاف ديال الحوايج. بالنسبة للايجابيات والسلبيات تا هما راه غادي نهضر لكم عليهم. هادشي اللي كاين الاخوان. موتور راه الناس اللي ما عارفينش، موتور راه permis، راه 200 في الماكينه، راه plaque كبيره. عندك embrayage فيه premier لتحت، كلشي الفوق عمر هنا فين كاتبينها لك هنايا ال boîte vitesse ديالو، يعني premier لتحت وكلشي كتطلع الفوق. عندك l'embrayage هنا عندك frein ديال القدام، وهنا عندك frein ديال الرجل. مازال ما خديتش لها les crash barres، مازال ما خديتش لها شحال من حاجه. ناوي ان شاء الله غادي ناخذ هذاك الشيء كامل وغن partager معكم وحده وحده ديك الساعات. كل مرة غادي ناخذ شي حاجة راه غادي ن partager ها معكم. ها انتم كما كتشوفوا انا في 82، وراه غير ما بين 5000 و 4000، يعني ما فايتش 5000 و 4000 بيناتهم بجوج، فهمتونا الاخوان. المهم خليكم معايا، تبارك الله الدنيا ولات زوينة بهاد الشتي، ولا صبات ولات الدنيا الخضوريه ولا داكشي زوين. هنا كاينين ال gendarmes، نحترموا القانون ديالنا. كما قلت لكم احترموا القانون. المهم خليكم معايا الاخوان، حنا دابا غاديين للخميس ديال الكاره، شوية بشوية حتى نوصلوا ان شاء الله.